بسم الله الرحمن الرحيم. هذه درنا فكه نتاع طيور كل طلقناهم، تركيات وعراقيات وايرانيات وانجليزيات، كلهم قلابات هذا، كلهم حمام قلاب هذا. عندهم مده ما طلقناهمش، راهم غير يدوروا فوق الدار هكا. شوف ما شاء الله، كيما العراقي ما وراه. هاي واحدة عراقي، هاوليك أزهر باين بعد رمادي. راهم ياسر، ما نقدرش نحدد لكم. شوف ما شاء الله، راهم غير يدوروا، يبدوا يطلعوا بشوية بشوية. المهم هذه وهذه ان شاء الله راح تكون هديه للمشاهدين. شوف ما شاء الله، حمام طيار هذا، كله قلابة، كله كان اللي بداو يقلبوا، كان اللي مازال. شوف الله يبارك، شوف راهم بداو يهبطوا. عندهم مده ولازمنا نعاودوا ندربوهم بشوية بشوية. وهذه هي، ان شاء الله راح نقدم لكم جديد، ان شاء الله نصور لكم بالواحد بالواحد. والسلام عليكم ورحمة الله.